لقيتهم لموا الملمة ثم ما حدا دوسار. Pourtant مازال وقت على ال course، مازال وقت على ال course. Bref, c'est pas grave. Du coup نمشي لل départ، عرفت واحد يجري قبل ال course. نمشي تو لل départ en espérant que يكون فما stand موجود فيه les dossards، خاطر ما فما حتى حد في بلاصة ال gymnase اللي normalement قاعد تشوف فيه les dossards، حتى حد، حتى حمامة لا. Donc خلينا نشوفوا في الاخر مش نجري ولا لا. يوم الاحد 8 مارس، قايمة 7:30 باش نمشي نجري، صايمة، الدنيا مطر، الدنيا مطر، حالة حلية، لابسة الفازة هذيا باش ما نتبلش، باش نمشي نجري. حاسيلو مازلت ما خديتش ال dossard، باش نمشي ناخذ ال dossard نتاعي. Donc نستنى في الترامواي باش نمشي ناخذ ال dossard، بعدين باش نمشي نجري. البلاصة اللي باش نجريو فيها طياره، هوني هيك عليها عملت inscription، خاطر j'ai hésité، رمضان وكل واحد تاعب الحقيقه، mais je me suis dit ça vaut le coup، خاطر هي مرة في العام يعملوها، يحلوا، en fait ils vont ouvrir معناتها بلايص في ال musée وكل شيء، ومش نجريو بحذا الطيارات. ما نجمش ما نمشيش، ما نجمش. Donc قمت تسحرت، شربت برشا ماء. J'espère que ça va bien se passer. De toute façon, je pense que je vais marcher, hein. Je vais marcher, je vais pas courir. Je pense نعمل marche rapide، عرفتوا. Donc مش باش نجري، مش باش نجري، non. En plus مطر، donc non non، انا خايفة لا اطيح. تنوريكم بعديك كيفاش باش نجريو بحذا الطيارات. حالين ال musée كامل على خاطر باش نجي نجري. Donc ان شاء الله العام الجاي نعاودها، اما نعاودها en mode course بالحق معناتها، ونعمل ونخدم على ال record. اما توا اللي باش نخدم juste على الكيف، عرفت كيك ماشي نعمل في كيف وباش نجري. Stay tuned. وحدي by the way، نستنى في الترامواي، ما فما حتى حد. يوم الاحد صباحا، عباد الكل راقده، donc وانا وحدي نستنى في الترامواي، قاعدة نلوج على المسألة فيها ال dossard، ما لقيتهاش. مازال 30 minutes على ال course وانا حتى ال dossard ما عنديش. يعطيني الصحة برجولية، ما نجمتش نمشي قبل باش نجيبو. Donc je pense que je suis la dernière personne qui n'a pas récupéré son dossard. يا فرحتي، خرجني الاول.